لما انت واخوك تكونوا قاعدين فوق السطح ويطلع عليكم واحد غريب معاه ليفه بيستحمى بيها، تاخدوها منه وتستحموا انتوا. بس اقول لك ايه يا اسطى؟ ايه يا عم؟ انا حاسس ان ابويا يطلع ويقفشنا فوق السطح. يا جدع ابوك يطلع يا يوسف، ابوك خلاص عجز ما بيعرفش يطلع كده، هو زينا زي القرون. يا جدع ده كان في زلزال امبارح في الشقه. زلزال في الشقه عندنا بس؟ اه ايه التخلف ده؟ ما... يا بص اقول لك على حاجه، قول لي. ابوك ده ما ترباش، ابوك ده لو اتربى كان ربانا، هو ما ترباش. بس ما تغلطش بابويا يا عم مع ابوك هو ابويا، ما تغلطش بابويا يا عم ده بقى يا عم بقى. ايه ده؟ في صوت يا نهار اسود. ابوك استخبى ورا الكنبه بسرعه، استخبى. ايه ده؟ ده كان ده احسن حاجه فيها استحمى. مفيش حد هنا، اخيرا استحمى. استحمى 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 استحمى. ده شكله عبيط. ده متخلف يا عم، بص بيعمل ازاي. ده بيستحمى. معفن. بيستحمى من غير ميه. ده انت شامم ريحه اصلا. ده مجنون. مجنون. ما تيجي نروح نشوفه. بقول لك ايه؟ ايه؟ يلا بينا. يلا تعالى. خير استحميت. استحمى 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 استحمى. تعالى يا اسطى. ايه الحياه؟ انت بتعمل ايه يا عم انت؟ انت مجنون يا عمنا؟ بتعمل ايه؟ عبيط. قول لي بس. بتعمل ايه؟ قول لي حاجه يا عم. بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ كنت بعمل ايه يا اسطى؟ ما تيجي تستحمى معايا. تعالى بص الميه حلوه هنا تعالى استحمى معايا. بص تعالى يا تعالى استحمى معايا والله. بص الميه حلوه قوي. ده شكله مجنون يا اسطى. يا مجنون يا عبيط انت، ده هو بيتكلم في الصح، هو عنده بيستحمى كده. عايز تستحمى؟ معلش اصحى. هات الليف. هات الليف يا باشا. هات الليف. هات يا باشا. ها طب خد بس اداني تاني، استحمى بسرعه واداني تاني. هات يا باشا. هات يا باشا. يا عم انا هحمي نفسي. انا هحميه وربنا هحميه وانا هحميك والله. وانا هحميك. ماشي يلا اديني واحده تحت البيت. ايوه يا واد بخيل يا باشا يا رجل تعالي. ثواني بقى ثواني، افتح بوك. دي جي نيرو. يا ولاد الكلب ضحكوا عليا خدوا من الليف. مش عايز استحمى، كان نفسي استحمى. يلا بقى هستحمى بأي حتة تاني. ارفع رجلك.